السلام عليكم. واحدة من الجوانب المظلمة في المجتمع الكندي هو موضوع تربية الأولاد، خصوصا لأبناء الجالية العربية والمسلمة. ما مدى سلطة وقدرة الآباء والأمهات على السيطرة على أولادهم في كندا؟ خلينا نشوف. أحمد أيوب لاجئ سوري موجود في مقاطعة نيو برونزويك. بنته لهذا اللاجئ السوري عمرها 25 سنة راحت قدمت بلاغ على الشرطة بأنه أبوها عم بيهددها، مرة بيحكي لها بده يسممها ومرة بده يقتلها، وهذا البلاغ تكرر أكثر من مرة بسنة 2016 وهاي المرة كانت بأول السنة هاي تقريبا. فالشرطة الكندية لما لقت أنه هذا الحادث متكرر وهذا لفظ التهديد بالقتل متكرر، ألقت القبض على الأم والأب وحبستهم لمدة 72 يوم. وطبعا كان التهديد لأنه هذا الحكي مخالف للأعراف والتقاليد تبعتنا، وتصل عقوبة التهديد بالقتل من 6 أشهر لسنتين، ويتم في حالة أنه تم تجريمك وأنت لم تكن حاصل على الجنسية الكندية، الحكومة الكندية لها الحق بأنها تبعدك وتسقط الملف تبعك، سواء كان وضعك وضع اللجوء أو permanent resident. وهذا فعلا التهديد اللي صار، مع أنه بنتهم بيان حاولت انها تسحب كلامها وتروح تغير بكلامها وتحكي لهم انهم لا ما حكوا هيك، ولكن الحكومة الكندية رفضت وظلهم بالحبس وتحت التحقيق لحد ما هم اعترفوا بذنبهم، وعلى هذا الاساس تم اعطائهم انذار وتحذير انه ما يتعرضوا لبنتهم وطلعوا من السجن. وهذا بورجيك انه فكرة الاختلاف الثقافي اللي انا ذكرتها في مرة من الحلقات تبعت ابناء الثقافة الثالثة هو امر يجب الاهالي انه ياخذوه في عين الاعتبار. انت ما بتقدر اليوم تجيب ثقافتك اللي احنا متعودين انه نحكي بهاي الالفاظ مع بعض وانه نهدد بعض ونغلط على بعض، ونيجي نتوقع انه المجتمع اللي احنا رايحين نعيش فيه انه بده يتقبل هذا الامر على اساس انه امر طبيعي. انت اليوم لما ترجع على الشرق الاوسط وتتعامل مع اولادك باسلوب فيه قمع وتهديد، قد يكون هذا الامر متقبل عندنا بالثقافة العربية، مع اني انا ضده وبشوفه هذا واحد من الامور السلبية اللي احنا لازم نتركها ونتنازل عنها. فعلى هذا الأساس أنت اليوم موجود في كندا بدك تتصرف وتحترم القوانين الكندية، زي ما بيحكوها when in Rome act like the Romans، يعني لما تكون في روما بتتصرف مثل الرومان. وانت بنفس الوقت لما انت تيجي على هيك مجتمعات مختلفة يمكن ما تتقبل كل شيء بالثقافة، ولكن مش ضروري انك انت تفرض ثقافتك على المكان اللي انت جاي عليه. في حادثة مماثلة صارت مع بنت سعودية مبتعثة في مقاطعة نيوفونلاند، كانت قاعدة مع أبوها على الغداء بتقول له إنه هي بدها ترتبط مع شاب كندي. هذا الموضوع اللي استفز الأب وخلاه ما يتمالك نفسه وعصب عليها وتركها، ولما رجعت تحكي معه خنقها مرتين من رقبتها وعصب عليها لأنه اعتبر إنه هي عم تلحق العار فيه وفي عائلته. ومن خوفها راحت بعتت رسالة لهذا الشاب الكندي الأبيض اللي طلع بعدين هو زوجها وصلها من زوجيته 3 أيام، وكانت هي عم بتحاول إنها تجس نبض الأب تشوف كيف حتكون ردة فعله إذا هي بدها تتزوج واحد أبيض. فزوجها راح بلغ الشرطة، اجت الشرطة قبضت على هذا الرجل الكبير بالسن، عمره كان 56 سنة، وتم حبسه لمدة 6 أيام مع التحقيق. ولكن آخر إيش القضاء الكندي حكوا إحنا بنفهم إنه في اختلاف ثقافي، ولكن هذا غير مبرر إنك أنت تقوم بالاعتداء عليها. وهاي البنت المبتعثة كان عمرها 30 سنة، وتم تسفير هذا الرجل السعودي وعائلته وتم ترحيلهم على السعودية بلا رجعة، وتم تحذيره من عدم الاتصال مع بنته على الإطلاق. Judge has expelled a 56-year-old Saudi man who choked and threatened to kill his daughter, who he says brought shame to his tribe and to his family. Khalif Al-Shaikh and most of his family are headed out of the country tonight. Today, Judge Jim Walsh handed down a suspended sentence with a year's probation on condition that Al-Shaikh leave the country immediately or be arrested. Al-Shaikh will not be able to return easily to Canada. The sentence also protects people here, including his 30-year-old daughter and her new husband. Al-Shaikh also cannot have any contact with the two, who will remain in Newfoundland. Al-Shaikh will be escorted on his way home by a representative from the Embassy of Saudi Arabia. It was a matter of honor for the accused that led to the attack on his daughter, whom he believes has shamed the family. Despite his objections, Al-Shaikh's daughter carried on a secret relationship with a local man, and earlier this month, unknown to her father, she married him. Instead of telling him she was married, last week she brought up the possibility of marriage, which enraged Al-Shaikh to the point that he threatened to kill her and at least twice choked her, leaving visible marks on her neck. The judge said cultural differences offer an explanation for what happened, but do not justify it. Al-Shaikh claims that this would never have happened
if his daughter had told him she was married, because any shame and responsibility shifts from the father to his daughter's new husband. حاولت اني الاقي وصف اوصف فيه وضع الهجرة على الدول الغربية، مش فقط على كندا ولكن على كل الدول الغربية، وبالاخر لقيت آية في القرآن بتشرح ايش فكرة الهجرة مبنية على شو؟ مبنية على شغلتين اساسيتين اللي هي المال والبنون زينة الحياة الدنيا. فأنا زي ما ذكرت سابقا بفيديو كندا بين الحرية والعنصرية كيف أن الحكومة الكندية بتستقطب المهاجرين لأموالهم، ولكن في الحقيقة هي بتستقطبهم كمان لأبنائهم، لأنه هذا هو الجيل الجديد اللي راح يبني كندا وهو الجيل المستقبل. ففعليا العائلات المهاجرة بتعاني وبتدفع الثمن غالي. قد يكونوا هدول الحادثتين اللي أنا ذكرتهم هم الشواذ عن القاعدة، هدول القصص هم اللي طلعوا على الوجه وهم اللي نزلوا في الإعلام، ولكن في الواقع في نسبة كتير كبيرة من العرب والمسلمين بيعانوا من نفس المشكلة. ما حدا بيحكي عن هاي المشاكل عن أولاده، فزي ما بيحكوها إذا بليتهم فاستتروا. فما بيجي واحد بيروح بيحكي لك أنا ابني عم بيعمل وعم بيشرب وعم بيسوي وعامل تاتوز وبيطلع وبينام مع صاحبته وبيعمل كل هذا الحكي. لازم الأهالي يشاركوا هاي المشاكل مع بعض ويحكوا بشكل عام عشان ينبهوا الأهالي التانيين وينبهوا المهاجرين القادمين، لأنه هيك أنتم بتكونوا عم بتساهموا في إنه هاي المشكلة تضلها مستمرة وما يصير في إلها حلول يجتمعوا عليها الأهالي والجالية مع بعض عشان يشوفوا كيف ممكن يتعاملوا مع أبنائهم وهذا الاختلاف الثقافي. باحتكاكي بأبناء وبنات الجالية العربية بالفترة الأخيرة، خصوصا اللي إجوا على كندا وهم صغار واللي انولدوا بكندا، قد تكون الهوية العربية والدينية ممسوحة عندهم بشكل كبير. لا بيحكوا اللغة العربية، ما بيعرفوا أي شيء عن الدين، أغلبهم بيشربوا، شباب وبنات كلهم معبيين تاتوز أو شام، ولا بيصلوا ولا بيصوموا برمضان ولا بأي مناسبة، ما في أي ارتباط ديني. الولد بيصير عنده فضول لما يطلع في مجتمع وهو عم بيحاول انه ينسجم ويكون زي اصحابه وبتطلع على كل الاصحاب كيف بتصرفوا وكيف بيعملوا، فبيصير دائما يستهجن ليش انا لازم اعمل شغلي بطريقه مخالفه. وذكرتها احد البنات اللي استضفناها في 50 طائفه من العرب في حلقه ابناء الثقافه الثالثه، حكت انه انا ما بصوم وما بمارس الشعائر الدينيه تبعتي كمسلمه، لانه بلاقي كل اصحابي ما بيصوموا، كل اصحابي ما بيعملوا اي شيء من هذا الحكي، ليه انا لازم اعمله؟ فهون بيصير الجدل بين الاباء والابناء. My parents wanted us to behave a certain way, and for us it didn't make sense to us because all our friends were Canadians, and why can't I sleep over at my friend's house? Why can't we, we're fasting, no one's fasting, why do we have to? Like, it was just different for me when I was a kid. مثلا هلا برمضان انا الوحيد صايم، الباقي هنيك كلهم عم ياكلوا قدامي وعادي. لما كنت بأبو ظبي بالمدرسة القديمة ممنوع، حتى بالمولات ممنوع تاكل، ممنوع تسوي اي شيء. انه هم بدهم ينسجموا مع اصدقائهم وبدهم يكونوا زي اصحابهم وبدهم يدخلوا في المجتمع عشان ما يحسوا حالهم مختلفين ويحسوا حالهم انه هم وحيدين. وعلى الاساس بعض الاهالي بيضطروا انهم يتساهلوا وبنسوا كل شيء له دخل بالهويه الدينيه والقوميه، بخلي الاولاد يتصرفوا زي ما بدهم عشان يدخلوا في المنظومه الاجتماعيه. النظام اقوى منك ومني، فالولد لما بده ينسجم وينخرط ويكون عنده اصحاب بنسى كل شيء تاني وبنسى الاعراف والتقاليد. فبتلاقي انه هدول الحادثتين اللي انا ذكرتهم بنات ما درسوا حتى في كندا في المدارس الكنديه وهم في اعمارهم في العشرينات والثلاثينات، اتصرفوا بهاي الطريقة وشكوا على أهاليهم بسبب الظلم اللي بتعرضوا له والاضطهاد والتخويف اللي إحنا بنستخدمه في طريقة تربيتنا. فهون بيجي الخلل الأساسي اللي أنا حاولت أذكره قبل هيك باختلاف الثقافة، إنه إحنا لازم ناخذ الأشياء الجيدة من ثقافتنا ونرمي الأشياء السلبية. فكرة الضرب والتعنيف والعنف الأسري فكرة مرفوضة بكندا بشكل عام، وهي واحدة من الأشياء اللي أنا أؤيدها. لازم يكون في حوار ولازم يكون في نقاش وإقناع. على هذا الأساس كانت العبرة من كل القصص اللي أنا حاولت أذكرها هناك إنه المجتمع أقوى من النظام المدرسي. فانت اليوم عم بتروح كاهالي عم بتحاولوا تحاربوا النظام التعليمي في كندا وموضوع الثقافه الجنسيه وتعليمها في المدارس، وهي مش مشكله الاساسيه، لانه ابنك عم بيتعلم من الشارع، ابنك عم بيتعلم من الناس اللي عم بيحتك معهم في المجتمع، اصدقائه، اصحابه، حتى لو المدرسين كانوا محافظين وما بده يعلموه، الولد راح يتعلم من المجتمع اللي حواليه وراح يصير بده ينسجم مع هذا المجتمع اللي حواليه وراح يعمل زيهم. في مشاكل أكبر من هيك بكتير يجب محاربتها قبل انتقاد نظام التربية الجنسية في المدارس الكندية. فموضوع المخدرات والحشيش والماريوانا هو أمر قانوني وطبيعي بالثقافة الكندية، والأولاد والبنات بيقدروا يوصلوا لهي الأشياء بسهولة، مع إنه المدارس ما بيعلموهم إنه هذا الحكي طبيعي. إذا في إشي لازم إحنا نطالب فيه أهم من إنه إيقاف تعليم الثقافة الجنسية في المدارس، فإنه لازم نطالب بإنه يتم إضافة التربية الدينية سواء كانت الإسلامية أو المسيحية أو اليهودية للمناهج التعليمية في المدارس، لأنها بتخلق ضوابط في المجتمع وبتخلي الأولاد والبنات يعرفوا وين حدودهم.
عشان هيك الأهالي بالآخر بتخضع لرغبة أولادهم وبطلوا قادرين يسيطروا عليهم. تم الإفراج عن أحمد أيوب وزوجته، ولما طلعوا شافوا بنتهم مرة عبطوها وسلموا عليها، وكان معها صديقها الكندي الأبيض، وراح الأب سلم عليه بالإيد وانتهت القصة. يعني الأب والأم اضطروا بالآخر أنهم يخضعوا للأنظمة والقوانين. ختاما، أنا ما عم بحاول أخوف الناس أنه أنتم ما تيجوا تهاجروا على كندا، ولكن هاي المعلومات يجب أن يتم مشاركتها عشان الأهالي اللي بدهم يجوا يقدروا يكونوا مستعدين. فالشخص الذكي والإيجابي لما يسمع هاي المعلومات بيقدر يحضر حاله كيف بده يتعامل مع هاي المشكلة لما تواجهه مع أولاده. شو رأيكم أنتم؟ شو الإشي اللي الواجب الأهالي يعملوه والإجراءات اللي لازم يتخذوها عشان حماية أولادهم وذريتهم؟ كيف لازم يكون التعامل بين الآباء والأبناء؟ وهل لازم إنه إحنا نشارك المشاكل اللي بمر فيها أولادنا وبناتنا مع بعض كلياتنا كجاليات عربية من غير ما نخبي، عشان الكل يتعلم من هاي المشكلة ومن هاي الأخطاء ويتجنبوها الأجيال الثانية والمهاجرين الجدد كمان؟ أو نضلنا نكتم على المواضيع وما نخبر لحد ما توقع الفاس بالراس ويبلشوا الناس كلياتهم يمروا بنفس الظروف؟ شاركوني آراءكم في صندوق التعليقات، وما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب، وبشوفكم بالحلقة القادمة إن شاء الله. إلى اللقاء.